افضل خدمة لاي بنت كتفكر تخدم من الانترنت هي confirmation des commandes. قبل ما نقول لكم علاش، شوفوا شحال ديال ال sellers كيقلبوا على بنات ديال confirmation، وشوفوا البنات اللي دوزوا معايا ال formation شحال ربحوا هاد السيمانه. يعني في شهر ممكن يجيك salaire محترم بدون راس مال وبدون خبره. ودابا تبعي معايا مزيان باش تعرفي علاش هي افضل خدمة في 2026. اول حاجه، ملي كتبغي تخدمي في الانترنت، اول اختيار كيطيح لك في البال هو e-commerce اولا affiliate، وهادو خصهم راس مال كبير. من غير هادو كاين ال freelancing، ولكن كيطلب منك وقت كبير باش تعلمي وال PC يكون طيارة باش ما يخرجش ليك في النص. ومن غيرها هادو بجوجهم saturés. وعلى العكس، المجال ديال la confirmation ما محتاجش راس المال، ما محتاجش expérience، ما غاديش ياخذ لك وقت كبير عام ولا عامين باش تولي واعر في داك المجال. محتاج الالتزام، محتاج الويفي، محتاج ال PC اولا غير التليفون، ومحتاج الرغبة انك تعلمي. واخر حاجه، محتاج تستثمري في راسك 600 درهم في la formation اللي كنديرو، اللي غادي تشوفي فيها كل شيء من طقطق حتى السلام عليكم. الخبرة والتجربة اللي جمعتها في هاد 5 سنوات حطيتها لكم كامله. غيكونوا دروس مسجله live كل اسبوع، زائد هديه في اخر الدورة اللي هي مواكبة حتى تلقاي اول خدمة ليك ان شاء الله. هذا هو جهدي عليكم. وقبل ما تمشي بغيت غير نفكرك بانه المقاعد محدودة وقراب يعمروا في الساعات الجاية ان شاء الله. ايوا سربي تسجلي قبل ما تضيع عليك الفرصه.